عليكم ورحمة الله. إن شاء الله اليوم غادي نكونوا مع la 5e séance في les ondes mécaniques progressives. Nous avons pris bien sûr le cours en détail. كيف ما قلنا dès le départ أننا l'objectif ديالنا هو أننا نفهموا la physique, نفهموا la matière، ماشي غنديروا دي ريلاسيون ونتموا غاديين. دونك علاش درنا هاد لي سيري ديال لي كور ان شاء الله اللي غنشوفهم كاملين. نبداو بالسيري، لا بروميير سيري بيان سور غتكون ديال لي زونت ميكانيك بروغريسيف، وغندوزو لي زوتر بارتي ان شاء الله. هاد لي سيري لوبجيكتيف ديالهم هو ان ليتيديون يميتريزي مزيان لا ماتيير بوين بار بوين اي با بار با. دونك ما نطولش عليكم في الانتروداكسيون و ندوي على واحد البوين وقفت فيها ايير. قلنا pour calculer la vitesse, le cas ديال اللي كان عندي deux aspects simplement مثلا بحال هكا. فوالا لاسبي الاول ولاسبي مثلا الثاني. قلنا chaque aspect bien sûr كيكون في واحد لا دات دوني. مثلا هذه T1 كتساوي par exemple 20 millisecondes، هذه T2 égale مثلا 30 millisecondes. V قلنا égale D sur delta T باش ندير لا ليزون مع لا سيونس اللي فاتت. دونك سامبلومون درنا هاد دلتا تي شنو هي؟ هي T2 موان T1، يعني كناخذ لا دات كبيره موان لا دات صغيره. سي لوجيك. علاش؟ لان هاد دلتا تي لا فارياسيون دو طون او بيان كتسمى لو روتار اورير. هاد دلتا تي نقدر نسميها لو روتار اورير. Voilà, le retard horaire. نقدر نمثلها اوسي بالطو، سوا نقول دلتا تي او بيان طو. وقلنا هاد لا ديستونس راه بيان سور كناخدها سوا من لو فرون حتى لو فرون. وقلنا لو فرون هي لو بوين لو بلو لوانتان دو لا سورس. بيان دونك علاش قلنا هاد من لو فرون حتى لو فرون؟ بيسكو حنا قلنا كونسيرنون لي دات عندك لا دات مع لو طون sont proportionnels. يعني كبرات لا ديوغي، كبرات لا ديوغي كونسومي بيان سور كتكبر لا ديستونس. علاش؟ انا لا فيتاس كونستانت. دونك انا غادي واحد لا فيتاس مثلا قطعت 10 كيلومتر بحال قطعت 15 كيلومتر. قد ما كانت المسافه كبيره قد ما كيكون لو طون سيكولي حتى هو كبير. بيان دونك بما اننا درنا ديفيرونس، درنا تي 2 موان تي 1، درنا الفرق بين لا دات فينال موان لا دات انيسيال، يعني حتى لا ديستونس خصني ندير الفرق في لا ديستونس. نقول هاد لا ديستونس كامله، هادي باركور كامله موان هادي. ملي غندير هادي موان هادي بيان سور بقى هاد لا ديستونس اللي هي من لو فرون حتى لو فرون. قلنا سوا ناخذ من لو فرون حتى لو فرون، بيان من لا كريت حتى لا كريت، وبيان من لا فان حتى لا فان. بيان سور هادشي كلير اي نيت. دونك رد معايا البال هنا واحد المساله، واحد لا بارتي في الدوزيام اني باك كتزادنا. شنو هي لا بارتي هادي؟ هي لاناليز ديمونسيونيل. تبع معايا مزيان لان هادشي غنحتاجو سورتو في الالكتريسيتي وفي لا ميكانيك. لاناليز ديمونسيونيل. شنو هو ديمونسيون ديال واحد الغروندور فيزيك؟ لو ديمونسيون ديال واحد الغروندور فيزيك هي لونيتي ديالو. متفقين؟ دونك حنا غنديرو واحد جو دونيتي غنجونغليو بلي زونيتي. دونك ركز معايا مزيان الله يرضي عليك. هنا عندك 3 غروندور فيزيك خاصك تكون حافظ لو ديمونسيون ديالهم، اللي هما شنو هما؟ اللي هو عندي لا لونغور او بيان لا ديستانس، عندي لو طون، وعندي بيان سور لا ماس. بيان سور لا ديستانس او بيان لا لونغور ديال لا كورد باغ اكزومبل. لا لونغور كنحسبو بالمتر، لا دات on la trouve seconde, ou la masse bien sûr en kilogrammes. Donc les 3 grandeurs physiques هما la distance, le temps et la masse. خصني نكون عارف لو ديمونسيون ديالهم. premièrement ملي كنقول ديمونسيون ها لو سامبول ديالو. دابا هنا اش كنقرا؟ هادي كنقراها ديمونسيون دو لا ديستانس، ديمونسيون دو لا لونغور. هادي كنقراها ديمونسيون du temps، وهذه كنقراها ديمونسيون دو لا ماس. دونك شنو الفرق بين هاد الديمونسيون، هاد السيمبول هذا، ولو ديمونسيون في ليكواسيون ديفيرونسيال اللي كنديرو حنا؟ رد معايا البال. الفرق هو انني هذه كنرجعها ماجيسكول، سي تو تي ماجيسكول، et la masse
M majuscule. Donc, il est le dimension, le symbole, le dimension de la longueur, quand il y a grand L. Le dimension de le temps, grand T. Ou le dimension de la masse, il y a grand M. هاد les trois grandeurs physiques, خصكم نحافظ les dimensions ديالهم. Donc, il كان عندي أنا واحد l'équation, ياك؟ عندي واحد l'équation كيعطيها لي في l'exercice مثلا. وهادشي بيان سور كيتحط في les examens nationaux, و surtout جو كخوا حطوها في 2019 لسيونس مات. كيعطيك واحد ليكواسيون جديده باش تحسب لا فيتيس، ماشي بحال مثلا هادي كلاسيك انت حافظها وانت بيان سور ديجا حافظها، ولكن انا كنجي في ليكزارسيس وكنفرض عليك تحسب لا فيتيس بواحد ليكواسيون انا كنعطيها لك. متفقين؟ وحنا غادي نشوفوا علاش في هاد لي كا كيعطوني دي زيكواسيون نحسب بهم ماشي ليكواسيون كلاسيك. بيان، كيعطيني ليكواسيون كلاسيك ولا ايكواسيون جديده باش نحسب انايا هاد لا فيتيس. هاد ليكواسيون جديده يقدر يكون فيها شي غروندور فيزيك من غير هاد لي 3 غروندور. متفقين؟ يقدر يكون فيها غروندور فيزيك من غير هاد لي غروندور. وانا كنكون بارفوا مطالب انني ندير لاناليز ديمونسيونيل وفي ليكواسيون كيكون عندي شي غروندور فيزيك من غير ثلاث. اشنو كندير في هاد الحاله؟ تو سامبلومون كنعوض لو ديمونسيون ديالو بلونيتي ديالو. دابا مثلا الا قلت لك عطيني لو ديمونسيون ديال لا ديستونس ما غاتبغيش تجيب بالمتر، نو، هاد ثلاثه عندهم ديمونسيون ديالهم. الا قلت لك مثلا لو ديمونسيون ديال لا ماس، حنا كنعرفوا على لو ديمونسيون ديال هي لونيتي، ولكن في لو سيستيم ديال لاناليز ديمونسيونيل ما كتقولش هي لو ديمونسيون ديال لا ماس هي الكيلوغرام، لا، كتقولي لو ديمونسيون ديال لا ماس هي غران ام. ولكن اي فاكتور فيزيك من غير هادو كتعوض لو ديمونسيون ديالو بلونيتي ديالو. نعطيو اكزومبل، مثلا العام اللي فات كنتو كتحسبوا نتوما لا فورس، لانتونسيتي دو لا فورس، ياك؟ مزيان، هادي لا فورس، هاديك هي لا فورس. متفقين؟ لا فورس باش كنحسبوها؟ كنحسبوها بالنيوتن. متفقين ياك؟ لو ديمونسيون ديال لا فورس اوسي هي نيوتن. حقاش علاش؟ هاد الكويفيسيون هذا، هاد الفاكتور هذا ما كاينش في هاد لي 3 ديمونسيون. متفقين؟ اذا هاد لي 3 عندهم لي ديمونسيون ديالهم ايزولي، ياك؟ واي فاكتور فيزيك اخر يجيني في اكزرسيس، عطاني في اكزرسيس وبغيت انا ندير لاناليز ديمونسيونيل، ما عندوش شي فاكتور ديالو، ما عندوش لو سامبول ديالو، عنده غير لونيتي، كنعاودو غير لونيتي. مثلا لا بريسيون بي، بي هي لا بريسيون. حنا كنعرفوا ان لا بريسيون في لو سيستيم انترناسيونال بالباسكال، وبيان سور هادشي في لا شيمي غادي نشوفوا لا ريلاسيون انتر لاتموسفير، لو بار، لو باسكال، لو هيكتو باسكال، لو ميليمتر دو ميركور، هادشي كامل غنشوفوه في لو كور اون ديتاي ديال الشيمي ان شاء الله. بون، لا بريسيون باش كنحسبوه بالباسكال، وبيان سور عندي ريلاسيون معروفه عند التلامذ، ان اتموسفير égale à peu près 1 bar égale à 10 à la puissance 5 Pascal. Bien sûr, en détail, on va voir plusieurs informations à l'échelle. Bien. Donc, la pression, je vais Pascal. Le dimension de la pression, c'est Pascal. Donc, je crois que c'est clair. Donc, les 3 unités, les 3 grandeurs physiques, ont les dimensions d'elles, isolées à l'unité, ou un facteur physique qui gêne l'exercice, il faut l'équation donnée. Bien sûr, je vous des exemples. باش تستوعب هادشي مزيان، كنعوض لو ديمونسيون ديالو، هاد الفاكتور هذا لو ديمونسيون ديالو كنعوضو بلونيتي ديالو. بيان، نديرو اكزومبل، واحد ليكواسيون وهي اللي كنحطو في ليكزامان ديال سيونس مات، وهي ايكواسيون تري كونو، فوالا، وهادي بيان سور كاركتيريزي غير la corde. Je trouve le cas de la corde. Le premier cas de la corde. La vitesse, la vitesse égale la racine de f sur mu, ou bien la racine de t sur mu. T ou bien f, la tension de la corde.
bien sûr, recherche mécanique, l'année اللي فاتت. La tension, bien sûr, on la trouve en newton. Mu, شنو هي mu? Il y a la masse linéique. Ou bien sûr, la masse linéique, c'est-à-dire la masse sur la longueur. يعني la masse, c'est-à-dire la masse de la corde en kilogrammes, ou la longueur ديالو en mètres. يعني هذه راه بالكيلوغرام par mètre. عارفين؟ Très bien. Donc, لاحظ هنا بيان سور هادو دي تروك اللي هما تري سامبل، خص ليتيديون يكون عارفهم ويستوعب معايا هادشي ويراجع هادشي مزيان. دونك ركز معايا مزيان هنا. بغينا نديرو هنا لاناليز ديمونسيونيل. قبل ما ندوز لاناليز ديمونسيونيل، اشنو هي لا سينيفيكاسيون فيزيك؟ لان ديما كنقلبوا على انك تفهم شنو هي لا سينيفيكاسيون فيزيك ديال هاد لا ريلاسيون. اش قالوا لك لي فيزيسيان؟ تو سامبلومون قال لك اسيدي الا خدينا واحد لاكورد ليبيسور ديالو السمك ديالو هو هذا. عارفين؟ غنفترض ان لا لونغور ديالو 1 متر، ياك؟ مزيان. هذا اون كورد ليبيسور ديالو السمك ديالو هو هذا، يعني الديامتر ديالو هو هذا. مزيان. شدينا هاد لاكورد هذا ودرنا فيه واحد البيرتورباسيون بواحد لا فريكونس كونستونت، يعني كنطلع بحال هكا بنفس لا فريكونس. جو كونسيرف لا فريكونس، ياك؟ اي جو كالكول لا فيتيس. حطينا هاد لاكورد هذا، هزينا اون كورد لي لو ديمونسيون ديالو هو هذا، يعني هاد لاكورد هذا بلو ايبيس كو هاد لاكورد. متفقين ياك؟ بيان. غنشدو هاد لاكورد وغنديرو ليه واحد لا بيرتورباسيون بميم فريكونس اللي درناها في لاكورد نيميرو 1. غنديرو واحد بيرتورباسيون. مزيان. من بعد غنشد واحد لاكورد اللي ليبيسور ديالو هو هذا، يعني فيه لي 3 فوتر، وغندير واحد لا بيرتورباسيون واحد لا فيبراسيون بميم فريكونس وغنحسب لا فيتيس. ا فوتر افي فين غتكون لا فيتيس دو بروباغاسيون ديال لا بيرتورباسيون؟ فين غتكون بلو فيت، يعني لا فيتيس ديال لا بروباغاسيون ديال هذيك لا بيرتورباسيون غتكون بلو فيت هنا في هذا لو كا. علاش؟ لانه مع كدير لا فيبراسيون هذا ليجير، هذا الحبل هذا ليجير، يعني لا فيتيس دو بروباغاسيون غتكون تري تري فيت، يعني غتكون هنا لو موفمون اكسيليري ديال لا بيرتورباسيون. باغ كونتر هنا غتكون موين. علاش؟ لان هذا بلو ايبيس كو لا بروميير كورد. وفي لا تروازيام كا بيان سور غتكون تري تري لونت، لا فيتاس غتكون تري لونت. علاش؟ لان هذا بلو ايبيس. وبيان سور هادشي لوجيك، انت غير في لافي كوتيديان واش مثلا خديتي واحد لاكورد اللي ليبيسور ديالو لو ديامتر هو هذا، ملي غادي واحد البيرتورباسيون تلاحظ ان البروباغاسيون ديال لا بيرتورباسيون كيكون بيان سور فابل. بيان. دونك اشنو قالوا لنا لي فيزيسيان؟ قال لك اسيدي بانه عندك 2 او بيان 3 كورد، ملي كدوي على لا لونغور ديال لاكورد هاد الفاكتور هذا انفلو سور لا فيتيس دو بروباغاسيون. يعني مثلا خديت واحد الحبل انا، ياك؟ واحد الطول ديالو متر 1 متر والاخر 30 متر. واش لا فيتيس في 1 متر هي 30 متر؟ نو، 1 متر غتكون لا فيتيس بلوز امبورطونت. طاقين ياك؟ مزيان. اذا غتكون لو موفمون بلوز اكسيليري. اذا واش لا لونغور انفلو سور لا فيتيس دو بروباغاسيون؟ وي. فاكتور الاول لا لونغور. ملي كنقول واحد لاكورد épaisse moins épaisse que l'autre، يعني قد ما كانت l'épaisseur قليله قد ما كتكون لا فيتيس دو بروباغاسيون كبيره. ملي كنقول épaisse يعني لا ماس. واش لقسنا اون كورد عندهم ميم لونغور؟ حنا دابا حيدنا الحاله الاولى ديال الطول، عرفنا ان الطول ديالهم كيأثر. متفقين ياك؟ غنفترض اسيدي عندهم ميم لونغور، يعني عندهم نفس الطول ولكن واحد épaisse que l'autre. قلنا هنا لا فيتيس هنا غتكون بلو élevé على لا فيتيس في هاد الكا. مزيان. ملي كنقول épaisse يعني لا ماس، يعني اسكو لا ماس ديال لا كورد انفلو سور لا فيتيس دو بروباغاسيون؟ سي، il influe sur la vitesse de propagation. Deuxième facteur هو la masse. Troisième facteur ملي كنقول انا واحد لاكورد، هاد لاكورد هذا
هذا هو الديمونسيون ديالو، هذا هو ليبيسور ديالو، متفقين ياك؟ وهذا هو ليبيسور ديالو. ملي كنقول ليبيسور يعني لا ماس، اش كتزاد عند هذا لاكورد هذا؟ اللي كتزاد عنده هو لا طونسيون، القوه ديال الجر، القوه ديال السحب. واش هذا نقدر نجر به واحد لا شيز مثلا؟ هذا نقدر نجر به اون شيز؟ نو. هذا نقدر نجر به اون شيز اللي هو بلوز او موان لوغ غتقطع، هذا نو. نقدر نجر به اون شيز. يعني ملي كنقول لا طونسيون هي هذاك لا فورس داتيغي لي شوز. قد ما كتب ايبيس قد ما كان عندك لو بوفوار انك تجر لي شوز بيان سور. هادشي مثلا في لي بور كتلقى مثلا هذاك لي كورد اللي كيفيكسيو بهم لي باطو وبيان لي نافير عند البور، كتلقى واحد لي كورد اللي هما ايبيس باش نفيكسيها في واحد التروك بحال هكا. اذا علاش؟ لانه لا ماس اللي جارها هذاك لوبجي اللي جارو هو جار مثلا واحد مثلا حنا ندوي على لي نافير صغيورين مثلا عنده واحد 300 ولا 400 ولا مثلا 500 كيلوغرام. 500 كيلوغرام خاص واحد لاكورد يكون ايبيس. دونك ملي كنقول ايبيس راه كنقول بيان سور عنده واحد لا ماس دوني، يعني لا طونسيون داتيغي، لا طونسيون ديالو غتكون تري تري زيلفي. دونك هاد لي فاكتور هادو كاملين جمعوهم لي فيزيسيان في هاد ليكواسيون هادي. دونك قال لك لا فيتيس دو بروباغاسيون في لو كا اللي كان عندي لا فارياسيون دي كورد، عندي بليزيور كورد، la vitesse de propagation elle dépend de la tension et de la masse linéique. Ou ملي كنقول la masse linéique c'est-à-dire la masse et la longueur. Donc les trois facteurs كلهم كيأثروا على la vitesse de propagation، كلهم جمعوا ليا في هاد ليكواسيون. دونك بهاد لا فاسون فهمنا اش بيقصدوا لينا بهاد ليكواسيون هادي. هاد ليكواسيون كيعطوها ليك تقدر انت تكون حافظها ماشي مشكل. بيان المهم في ليكزامان ديال سيونس مات 2019 عطاوهم هاد ليكواسيون وطلبوا منهم يديروا لنا اناليز ديمونسيونيل. بيان دونك ركز معايا هنا مزيان الله يرضي عليك وعقل معايا علاش. قلنا لو ديمونسيون ديال لا لونغور هو غران ال، ديال لو طون غران تي، وديال لا ماس غران ام. اي فاكتور اخر غنعوضوا لو ديمونسيون ديالو بلونيتي ديالو. يلاه على بركه الله حيدوا هادشي هذا. وكاين واحد المساله هنايا بارفوا كيقدر يعطيك دي تروك ماتيماتيك يتيستي بهم ليتيديون، شي حاجه عندها علاقه بالمات لا علاقه لها بالفيزيك. مثلا عطاك لي فاكتور، عطاك لا طونسيون ديال لاكورد، عطاك لا ماس لينييك، او بيان ما عطاكش لا ماس لينييك يعطيك لا ماس لا لونغور، انت كتحسب لا فيتيس. مثلا عطاني هاد لي فاكتور حسبت لا فيتيس مثلا وبقيت مثلا لا فيتيس هي 5 voilà 5 mètres par seconde. Voilà. La question qui se pose est une question bien sûr mathématique qui يقول لك اشنا هو لو نومبر اللي غادي نضربوه في لا طونسيون pour doubler la vitesse. عدد غادي نضربوه في لا طونسيون F ou bien اما F ولا T في l'exercice. لا طونسيون هنا شي شفنا في 6 اني في 5 اني، اما كنرمز ليه ب F ولا T. شنو هو العدد اللي غنضربوه في F ou bien T وغادي ندوبلي لا فيتيس، يعني او ليو كان 5 تولي 10. بيان سور هذا كما قلت لكم كيسيون ماتيماتيك. اش كندير؟ تو سامبلومون العدد اللي غنضربوه في لا طونسيون هو 4. شنو هي الديمونستراسيون؟ كيفاش نديمونطري على ان لو نومبر هنا كونسيرني هو لو نومبر 4. عندي بيان سور لا ريلاسيون ديالي هي اف سور مو وغنضرب هادشي في 4. بيان دونك نقدر نقول هي الراسين ديال 2 à la puissance 2 fois f sur mu. Bien sûr 2 à la puissance 2 وسط الراسين نقدر نخرجها غتولي عندي f ولا v égale à 2 racine de f sur mu. حنا قلنا لا ريلاسيون باش حسبنا هاد لا فيتيس هي هادي. شحال عطيناها بلا ريلاسيون 5. اذا في الاخر هادي اش كتعطيني 5 فاش ضربنا هاد 5 ضربناها فوا 2. اذا pour multiplier la vitesse كنضربوا la tension fois 4. bien sûr des questions mathématiques وغنشوفوا plusieurs trucs mathématiques غنشوفوهم في les exercices de niveau très très élevé. ولكن حنا غنمشيو من niveau basique كيف ما دابا غاديين من niveau basique حتى نطلعوا niveau bien sûr excellent. bien donc رد معايا البال هنا نجي لاناليز ديمونسيونيل. نمشي لاناليز ديمونسيونيل وبغيت انا دابا نلقى لو ديمونسيون ديال لا فيتيس. لوبجيكتيف من هادشي كامل اللي قلنا على لاناليز ديمونسيونيل
هو انني بغيت نلقى لو ديمونسيون ديال لا فيتيس. عرفتي؟ ولا يقدر يجي كيستيون في ليكزارسيس مثلا، لا كيستيون مثلا يقول لك en s'aidant de l'analyse dimensionnelle, voilà, trouver l'équation, voilà, correcte. واش كيعطيك؟ كيقول لك مثلا ركز معايا مزيان، دي كيسيون كي سو بوز هادو، كيعطيك هاد لي زيكواسيون هادو. مثلا يقول لك V égale racine ديال T sur mu, ou bien V égale la racine de mu sur T. Mu, كنطقوها mu, ou bien V égale la racine de T fois mu, ou bien V égale la racine de T plus mu. دابا ليتيديون راه عارف في دماغه حافظ لا غولاسيون في ايكال لا راسين دو تي سور مو، يعني عارف ان هذه هي صحيحه ياك، ولكن مش غيبين لي انها صحيحه، غيبين لي انها صحيحه بانه غيدير لاناليز ديمونسيونيل كيف ما فرض عليا هنا، غيدير لاناليز ديمونسيونيل وفي الاخر غيلقى ان هاد لا فيتيس بالمتر باغ سكوند، لان هاد لي 3 زوتر ايكواسيون حتى وحده فيهم ما عطيك الفيتيس بالمتر باغ سكوند. متفقين؟ وهذه لا بارتي اللي قلنا قبيله تزادت لكم في البروغرام في البكالوريا. دونك اش غنديرو؟ غنثبت ليه هادشي هذا، غادي نقول ليه لو ديمونسيون ديال لا فيتيس ايكال لا راسين كاري ديال لو ديمونسيون ديال تي سور لو ديمونسيون دو مو. متفقين ياك؟ وحنا قلنا ان كاينين 3 ديمونسيون فيكس هذوك محفوظين، اي حاجه كنعوضو ديمونسيون ديالها بلونيتي ديالها باش كنحسبو لا طونسيون. واش لا طونسيون كاين في هاد لي 3 ديمونسيون؟ ما كاينش، اذا نعوضو باليونيتي نيوتن سور هاد لا ماس لينييك. اش قلنا؟ هي لا ماس سور لا لونغور، يعني لو ديمونسيون ديال لا ماس غنعوضها لو ديمونسيون ديالها بلو ديمونسيون ديال لا ماس، يعني ليكواسيون ديالها سور لو ديمونسيون ديال لا لونغور. متفقين ياك؟ يلا اون كونتينيو. لو ديمونسيون ديال لا فيتيس هي لا راسين كاري نيوتن سور لو ديمونسيون ديال لا ماس كاينه في 3 ديمونسيون اللي قلنا قبيله، اللي قلنا غران ام، ولو ديمونسيون ديال لا لونغور اللي هي اون ديستانس هي غران ال. اش غدير غران ال؟ طلع الفوق، غتولي عندي هي ال سور ام فوا ان. فوالا نقدر نجيبها لي هنا بحال بحال. بيان جوسكو ماتنون باقي ما لقيناش لو ديمونسيون ديال لا فيتيس. تبع معايا مزيان. عندي واحد المسألة بيان سور شفناها دي 3e اني كوليج، بي ايكال ام فوا جي. بي لو بوا دو كور، ام لا ماس ديالو، بيان سور جي لانتونسيتي دو بوزونتور. بيان هاد لانتونسيتي دو بوزونتور عندها دي زونيتي، سوا بالنيوتن بار كيلوغرام سوا بالمتر par seconde au carré. L'unité ديال G soit بالنيوتن par kilogramme, soit بالمتر par seconde au carré. Bien. Donc, il a قلت لك أنا دابا le dimension du poids. Bien sûr, حنا كنعرفو le poids راه بالنيوتن est une force. Égale le dimension ديال la masse fois le dimension ديال l'intensité de pesanteur. Donc, نمشي دابا ندير واحد ديفلوبمون لهاد الشيء هذا اللي وصلنا ليه. ركز معايا مزيان، ممكن ناخذ معاك هادشي كما قلت لك انا اون ديتاي باش تفهم دو كوا il s'agit. ما نلقاوش ان شاء الله ملي نكونوا خدامين التمارين ما نلقاوش دي بروبليم دو تو. بيان دونك نمشي دابا لو ديمونسيون ديال لو بوا، قلنا لو بوا بالنيوتن لو ديمونسيون ديالو هو ان، لا ماس كنعرفوها غران ام،
والجي رد معايا البال. قلنا بالمتر باغ سكوند. شنو هو المتر؟ لو ديمونسيون ديال المتر هو اش؟ هذا المتر هو غون ال، والسكوند ديال لو طون يعني سور تي، ولكن سكوند او كاري يعني تي او كاري. يعني لو ديمونسيون ديال جي المتر باغ سكوند، المتر هو غون ال فوالا، والسكوند هي تي، وبيان سور سكوند او كاري يعني تي او كاري. نعوض هنا نيوتن ها هو ايغال لو ديمونسيون ديال لا ماس غون ام، ولو ديمونسيون ديال جي هو شنو هو؟ هو ال سور تي او كاري. نجيب هاد لا ماس هنا، هاد غون ام نجيبها هنا، تولي عندي ان سور ام ايغال ال سور تي او كاري. نشد هاد الكويفيسيون هذا فوالا ونعوضو هنا. متفقين؟ اش غادي يولي عندي هنا؟ لو ديمونسيون ديال لا فيتيس، لو ديمونسيون ديال لا فيتيس ايغال لا راسين كاري ديال ال، ها هي ان على ام شنو هي؟ هي ال على تي او كاري. بيان سور ال فوا ال هي ال au carré sur t au carré. Donc il y a L sur t. Donc la dimension de la vitesse, il y a L sur t. L il y a le mètre ou t, il y a seconde. Nous avons effectué l'analyse dimensionnelle de la vitesse. Donc l'équation correcte, il y a la méthode qu'on dirait l'analyse dimensionnelle, je crois. ان الشيء هذا اكلير. بيان سور ملي تكون تفرج انت في لا فيديو ديما نوطي دي بوين وتما غادي مع لا سيكسيسيون ديال ليكسبليكاسيون. ما فهمتوش شي حاجه، اللي ما فهم شي حاجه يسول في البريفي او بيان في لي كومونتير مرحبا. بيان دونك هاد لاناليز ديمونسيونيل ركز معايا مزيان الله يرضي عليك. هاد لاناليز ديمونسيونيل نقدروا نشوفوها في دي كا اخرين باش تريني مزيان. يلا كتب معايا مزيان الله يرضي عليك. بارفوا رد معايا البال، بارفوا يقدر يعطيني واحد الكا ديال لا بروباغاسيون دو سون دون لير، وهذا الكا ما عمرها تحطها في ليكزامان ناسيونال. اتونسيون لهاد الكا هادي. دونك كا propagation du son dans l'air. Le son, bien sûr, sont les ondes sonores, bien sûr, chez lui, les séances. Bien. هنا نفهموا ثاني شنو واقع. سيبوزو مثلا حنا قلنا بان لا بيرتورباسيون، لا بروباغاسيون ديال لا بيرتورباسيون تقدر تكون في ميليو ليكيد سوليد او بيان غاز. ياك لا بيرتورباسيون نقدروا نديروها في ميليو ليكيد سوليد او بيان غاز. قلنا تو لي ميليو ماتيريال. بيان سور هادشي كونسيرنون لا كانت عندي اون اوند ميكانيك بيان خصها لا ماتيير. تري بيان. سيبوزو مثلا دابا عندنا واحد كيف او، متفقين؟ هذا بيان سور اكزومبل باش تفهموا واش واقع. عندي كيف او، عندي واحد لونسينت فيها لو، درنا واحد لا بيرتورباسيون هنا. خديت واحد الفيبرور، ها هو هذا ان فيبرور، وفي هاد الفيبرور في ليكستريميتي ديالو كاينه واحد ليغوي. كيبقى هذاك ليغوي كتضرب في لا سيرفاس ديال لو، لا سيرفاس ليبر ou bien la surface calme ou la surface superficielle ديال لو. بيان هذاك ليغوي بحال هكا كتضرب. اش غيعطيني في لو في هذيك لا سيرفاس؟ دي سيركل كي سو بروباج. مزيان. لاحظ معايا هنا، الا هاد لونسينت هادي جينا هنا ودرنا سو سيت اونسينت واحد لا سورس تيرميك، واحد المنبع اللي يعطيني حراره، يعطيني درجه الحراره مرتفعه. هاد لو شنو يوقع ليه في واحد سيرتان تمبيراتور؟ غتولي فيه موفمون تروبلومون. فاهمين ياك؟ اش غيوقع لا فيتيس دو بروباغاسيون؟ قبل ما ندير هاد لا سورس كان لو كالم في لا تمبيراتور امبيون ديالو 20 25 دوغري سي.
متفقين ياك؟ كان كالم. ملي غنطلع هي طومبيراتور في لو كا ديال كالم غندير بيرتورباسيون، هذيك البيرتورباسيون سو بروباج سبونتانيمون بالطريقه اللي بغات على حساب الفيبراسيون. كانت فيبراسيون بروتال كتكون لا فيتيس دو بروباغاسيون كتكون كبيره، كنت كنديرها بشويه غتكون حتى لا فيتيس غادي بشويه. دونك على حساب لا فيبراسيون كي دايره، كنت كنفيبري بزاف بالجهد يعني انتونس، واحد لا فالور انتونس ديال لا فريكونس غتكون لا فيتيس دو بروباغاسيون كبيره، بيان سور هادشي راه كلير وكتعرفوه. ولكن الا كانت فيبراسيون soigneusement بحال هكا بروغريسيف، حتى لا فيتيس هي غتكون موين. بيان سيت فواسي نخلو الفيبرور كيعطيني فريكونس عادي ياك، يعني الحاله العاديه الفيتيس هي موين، ولكن اون اوغمونت لا تمبيراتور دو ميليو ديال لو حتى تولي عندي واحد الموفمون فلو ياك. هذاك لو موفمون هذيك لا تمبيراتور يعني خلقات لي واحد لو موفمون. ملي غندير انا الفيبراسيون، واش هذاك لو موفمون غتعاون لا فيبراسيون في لا بروباغاسيون ولا لا؟ غتعاونها. يعني هنا شكون اللي اثر على لا فيتيس دو بروباغاسيون؟ اللي اثر على لا فيتيس دو بروباغاسيون هي لا تمبيراتور. هذاك الشيء اللي غتلقاو دي زيكواسيون في سيغتان اكزرسيس كيدخلوا فيهم هاد لي كويفيسيون فيزيك بحال لا تمبيراتور، لا بريسيون، لا ماس فوليميك اكسيتيرا. حنا دابا غناخذوا اكزومبل اخر ديال لير. صافي ملي كنقول لير يعني اذا غاز، الغاز باش كيتميز بلو فوليوم وبلا بريسيون، بلو فوليوم وبلا بريسيون و بيان سور بلا كونتيتي دو ماتيير. يعني واش حنا في هاد لونسانت خدامين دابا كاين لير، واش لا بريسيون اللي كانت ان اتموسفير بحال كانت 2 اتموسفير؟ نو، لا فيتيس دو بروباغاسيون غتاثر بلا بريسيون. صافين؟ اذا هنا اش عطاوني واحد لا غولاسيون اخرى قال لي في هاد لو كا ديال لو سون لا فيتيس ايغال غاما فوا بي سور رو، غاما فوا بي سور رو تيل كو شنو هي غاما؟ هاد غاما est une constante bien sûr اللي كتساوي 1,4 وهي sans unité، ما عندهاش unité. La pression P bien sûr هي la pression du gaz. bien sûr هادو des expériences اللي مديورين précédemment كيديروا كي اوغمونتيو لا بريسيون في حد لوكال دوني، او كيجي مثلا شي سورس ديال لي زون سونور كيطلع بان لو سون ما كيبقاش يتسمع بحال هكا. مثلا انت كتسمعني نورمال في لا فيديو دابا، نبقى قدامك ولكن نبدل لا بريسيون ديال هاد لوندغوا ما تبقاش تسمع الصوت بنفس لا فريكونس، كيتبدل. متفقين؟ بحال داك الصوت اللي كتسمعو انت ديال لي غوبو كيولي بحال هكاك الصوت ديالي. علاش؟ لان لا بريسيون ديال لونتوراج هنايا تبدلات، ماشي هي لا بريسيون بحال دابا اتموسفيريك اللي هي ان اتموسفير. متفقين؟ بيان. لا بريسيون بيان سور بالباسكال et bien sûr rho كنعرفوها هي لا ماس volumique. La masse volumique ou bien sûr la masse volumique عم سميتها la masse sur le volume. Bien sûr la masse في le système international de physique en kilogrammes, le volume en mètres cubes. Bien sûr le volume de mètres cubes c'est normal. علاش؟ لأنه مثلا بغيت هاد لا صال هادي بغيت مثلا نحسب الفوليوم ديالها غتقول لي الطول في العرض في الارتفاع، الطول بالمتر، العرض بالمتر، الارتفاع بالمتر. داكشي الفوليوم كيكون بالمتر كوب. بيان دونك اوتوماتيكمون رو غتكون بالكيلوغرام بار متر كوب. يلا نكملو هنايا. C'est une partie très très importante, surtout les exercices plus ou moins difficiles. Les étudiants ont complété l'analyse. Ce mot analyse, les étudiants ont analysé. Jusque maintenant, on a fait l'examen de sciences physiques. ولكن بما انهم دقوا واحد الدقه على سيونس مات بامكانهم يجوا يشوفوا صحاب سيونس فيزيك. بيان دونك واحد المساله هنا
هاد الشيء هذا كامل كيشرحوا لي كيقول لي ان غاما est une constante بي هو لا بريسيون او هو هي لا ماس فوليميك كيعطيك هاد الشيء هذا بيان دونك قبل ما نسالي هنا رد معايا البال اي فاكتور قال لك في ليكزارسيس انه سونز يونيتي لو ديمونسيون ديالو ايكال 1 يعني هنا لو ديمونسيون ديال غاما ايكال 1 علاش ما عندهاش يونيتي عارفين سوا facteur qui compte sans unité, soit le dimension de radian, ou là le dimension de degré, bien sûr des unités, des angles, des zawaya, que le moitié qui c'est 1. تعرفين إما dimension de radian ou le degré ou la facteur qui est lié sans unité. Bien. Le dimension de la pression. مي غنجيبو رد معايا البال ركز معايا مزيان هنا لأن لا فالور هنا l'expression, l'équation ديالي قبل ما ندوز لهذا عندي لا فيتاس قلنا ايكال غاما فوا بي سور رو يعني لو ديمونسيون ديال لا فيتاس ايكال لو ديمونسيون دو غاما فوا لو ديمونسيون دو لا بريسيون سور لو ديمونسيون دو لا ماس فولوميك هذا غنعوضو بواحد غتولي عندي واحد هي لا بريسيون لو ديمونسيون ديالها بالباسكال اي رو باش رد معايا باش لا ماس على الفوليوم لا ماس لو ديمونسيون ديالها غران ام ياك هي بالنسبه لي قدامك هي تولي عندي 1 فوا الباسكال سور رو شناهي هي لا ماس سور لو فوليوم يعني لو ديمونسيون ديال لا ماس سور لو ديمونسيون ديال الفوليوم هاي دابا كلير لو ديمونسيون ديال لا ماس كي قلنا قبيله كاينه في هذاك لي 3 هي غران ام لو ديمونسيون ديال الفوليوم باش بالمتر كوب يعني متر في متر في متر شنو هو المتر لو ديمونسيون ديال المتر هو غران ال يعني غنعوضها هنا ب ال او كوب و اتونسيون كاين بعض التلامذ هاد الغاسي ما كيهبطوش لتحت اتونسيون هادشي هذا دونك اوتوماتيكمون شنو غيولي عندك هنا غتولي عندك الباسكال فوا ال على بويسونس 3 سور غران ام اللي بقى عندي فيه الاشكال هنا هو هاد الباسكال يعني لا بريسيون كنجيبو من واحد الغولاسيون اللي دوينا عليها في الاول ديال لي فيديو بي ايكال اف sur S, la force pressante. La dimension de la pression égale la dimension de la force sur la dimension de la surface. Bien sûr, c'est dans la définition de la surface, de la pression, pardon. Alors, je vais dire le tableau. J'applique une force. La force, il est appliqué sur la surface. Voilà, مزيان. إذا اش كندير أنا كنإكزارسي واحد لا فورس الشيء اللي يطبق ليا واحد لا بريسيون بحال مثلا نعطيك مثال حتى في داك لي بالون مثلا خديت واحد الكرة وركت عليها هنا اش كيوقع لا بريسيون في لانتيريور دو لا بال لا بريسيون اوغمونت علاش لأنه كنابليكي واحد لا فورس في لا سيرفاس دوني إذا شنو هي لا بريسيون سامبلومون لا بريسيون راه هي واحد لا فورس appliquée sur une surface. Très bien. Donc, il y a bien sûr la force, la dimension de la force, qui est bien sûr automatiquement la dimension de la pression, il y a le Pascal, la dimension de la force, et il y a Newton, la dimension de la surface, la surface, باش بالمتر كاري. يعني ملي كنقول أنا هاد لا سيرفاس راها بالمتر كاري والمتر ديال من ديال ال لأن المتر ديال ال إذا باش نعوض هذه غنعوضها ب ال أو كاري مزيان إذا غنجي هنا ونعوضها فوالا غتولي عندي لو ديمونسيون ديال لا فيتيس إيكال لا راسين كاري لا بريسيون نعوضها ب ان سور ال أو كاري فوا ال à la puissance 3 sur m donc là Pascal عوضنا بهاد جوج و bien sûr عندي l à la puissance 3 sur m هي bien هنا on simplifie بهاد الشيء هذا غتبقى لي هي n في l sur m وقلنا من l'équation ديال P égale m في g هاد P هادي le poids ماشي la pression P égale m في g جبدنا قبيله ان n sur m اش كتساوي لو ديمونسيون ديالها كيساوي l sur t au carré نعوض هاد الماء غنرجع لنفس لا غولاسيون دونك اتونسيون لهادشي هذا راجعوه مزيان
j'ai détaillé ici bien sûr de la façon باش ما تلقاوش des problèmes. Donc ركز معايا مزيان. تولي عندي لو ديمونسيون ديال لا فيتيس égale simplement la racine carrée ديال هاش n على m قلنا هي n على t carré كي لقينا قبيله. Donc هي l sur t au carré باش مضروبه في l. Donc automatiquement تولي عندي racine l carré sur t carré هي l sur t هي المتر par seconde. Donc هاد لا relation عطاني une relation correcte. Donc وصلنا لا فان ديال لا فيديو. On continue inchallah la 6e partie de le cours هادي وغتكون هي la dernière partie وغنكونوا سالينا les ondes mécaniques progressives. Je crois ان هادشي clair. Les étudiants bien sûr استافدوا الحمد لله وصلوني des questions ou bien des encouragements من في البريفي ديالي. كنشكركم بزاف ولكن كنطلب منكم تبارطاجيو الكونت ديالي بلوس مع لي زامي ديالكم. زيدوا دعموا الكونت لانه في داركم نتوما غادي يوصل لوبجيكتيف ديالو.